ديما الجديد. اليوم غادي نوريك كيفاش تشد réservation ديال لوطيل فابور. خلينا ما تمشي عند agence ويشدوها لك باش من 100 درهم ولا تخلص واحد اليومين ديال لوطيل ولا نهار ديال لوطيل باش تاخذ réservation. انا نجيبها لك فابور، دير فيها حتى المدة ديال شهرين وفابور. غادي تقول لي كيفاش؟ نقول لك كاين واحد الطريقة زوينه. خلينا من Airbnb ولا خلينا من Expedia ولا خلينا من هادشي هذا. كاين واحد l'application زوين وغادي ينفعك مزيان والثمن فيه رخيص وكيتعتبر من ارخص les applications اللي تقدر تريزيرفي فيه. المهم نبداو. انا نهضر اليوم على Booking. Booking باش عجبنا انا Booking هو انك كتدخل كتعزل لوطيل اللي بغيتي، كتقلب على les hôtels اللي كيكون فيهم الالغاء المجاني والدفع عند الوصول. هذه راه ما كايناش في Airbnb وما كايناش في Expedia، يعني كاينه غير في Booking. كتدخل كدير البلاصة اللي باغي تمشي لها، soit سان باولو، soit ريو دي جانيرو، soit كوريتشيبا، soit ريو غراندي دو سول، فين ما بغيتي تمشي نتايا. كتدخل ديك البلاصة، كتروشيرشي، كدير ديك المدة اللي بغيتي تريح، سيمانه، شهر. وكاينين فيه اثمنه خاص وكاينين حتى الديور المشروكين وكاينين حتى البيوت، يعني تقدر تطيح في ثمن ديال 1500 درهم وتقدر تطيح حتى بقل الا عرفتي كيفاش تروشيرشي. المهم كتدخل كتقلب كما قلت لكم، كتقلب على الغاء مجاني وفي نفس الوقت كتقلب على الدفع عند الوصول. صافي، كتكونفيرمي هذيك ال réservation، كتشدها كتشريها PDF، كتجبدها لهم في المطار، كيشوفوها، ما كيبقاوش يعاودوا معاك الهضره. اش بان لكم في الطريقه؟ زوينة ولا مزويناش؟ نخلي لكم التصويره ديال l'application ونتلاقاو في الفيديو الجاي.